باش نبداو بالقروضات المتداولة ديما واللي ياخذوا فيها الناس الكل، معناها خاصة الشهاره. عندنا القروضات هما ثلاث انواع، معناها قرض قصير المدى اللي الخلاص نتاعو ما بين شهر حتى 36 شهر، ما بين 3 سنوات. عندنا قرض متوسط المدى، يعني moyen terme، الخلاص نتاعو من 3 سنوات حتى ل7 سنوات. وعندنا قرض طويل المدى، long terme، donc من 7 سنوات حتى ل 25 سنه. بالنسبة للقروضات اللي قصيرة المدى ما نمشي يتمتعوا بها الشهاره الكل، معناها اللي ال privé ولا l'étatique ينجم ياخذ قرض حسب بركة على شهريته فقط. يطلب من البنك ياخذ قرض على شهريته. كي تتصب الشهرية غادي لازم تكون عنده une domiciliation de salaire، معناها المؤجر يكون شهريته يصب له في ال compte نتاعو، ينجم هنا يتقدم ياخذ قرض شخصي مبلغ معين صغير. فما des conditions ما بينه وبين البنك، ما ينجمش يفوت 40% من الاقساط، ما ينجمش يفوت 3 سنين. وقرض هذا سريع، معناها فيسع فيسع ياخذوا اللي باش ياخذ به حاجات معناها juste personnelles اللي هو هذا يتسمى ال crédit de consommation. هذا يتسمى crédit de consommation، قرض استهلاك. عندنا القروض احنا ما بين 3 سنين ل7 سنين، هي قروض معناها équipement et aménagement، معناها تجهيز والا تحسين مسكن. هنا زاد كيف كيف ينجموا ياخذوها الشهر الكل وياخذوها حتى اصحاب الباتيندات، ما فما حتى مشكل. le fait انه معناها هنا بخلاف انه domiciliation de salaire نتاعو باش يولي.